خلق الإنسان من علق بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق لا اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا لا إله إلا والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله الله أحد
الله أحد أحد الله الصمد الله الصمد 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 قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد